السلام عليكم. ايه الاخبار؟ دخول مفاجئ كده وسط الاسبوع، طبعا ما كناش مخططين. هتيجي تلعب كوره بس ولا يعني ايه؟ قلنا نعمل فلوج النهارده. فاللي متابع على انستجرام هيعرف ان انا الاسبوع ده مقضيه كرة قدم. مش عارف بقى، بسترجع ايام زمان، نوستالجيا حاجه كده يعني. طالبه معايا كرة قدم. المهم النهارده عيد ميلاد ايان، فبنعمل له عيد ميلاد في الحجر الصحي. طبعا هو الصراحه ما يفرقش يعني عن العيد ميلاد العادي، لان كده كده بالنسبه لنا احنا العيد ميلاد ده بنعمله في البيت، نجيب تورته مش عارف ايه، نعمل شويه حبشتكنات زي ما انت شفت في الفلوج امبارح كنا بنجهز له التورته. والنهارده بقى هنحتفل بيه، فسنه جديده عليه، ويا رب تكون السنه دي احسن من السنين اللي قبلها. بس هي المشكله بس ان السنه دي داخله مش حلوه، بس ان شاء الله خير خير. بس قول للزمان ارجع زمان. زمان بلعب كرة في الخرابة، كنت أحسن لاعب في الخرابة. والله النهارده عامل لهم هوت دوج والعيش اهو، بصل محمر، خيار مخلل، كاتشب ومايونيز. هم قاعدين هناك هم مش قادرين يستنوا، بما انه بقى عيد ميلاد وكده فبنعمل لهم يعني غدا مختلف. ودي الكيكه اللي امبارح جهزوها. حنين عملت كارت لايان. انا جايبت فاهم قمه الحنيه والحنان. الله. جيب are you gonna give it to him? It's very cute. Happy birthday, Jan. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا أيام، سنة حلوة يا جميل. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. أنا طبعا بيرث داي بوي طالع بالكيكة وخاربها. أنا قاعد طول الأسبوع ما بعملش حاجة غير الحوار ده، أشوط الكرة من هنا على البتاع ده. قاعد طول الأسبوع ما بعملش غير الموضوع ده، وده أكبر دليل على إن ممارسة أي شيء لفترة طويلة بيخليك كويس في الموضوع ده. خلينا نقول بسم الله. الله، ببساطة وبالراحة. بدي جرع. خرجت شوية ألف بالعجلة، بقالي كتير الصراحة ما خرجتش يعني أشم هوا، والواحد مصرح ليه إن هو يخرج مرة واحدة يلعب فيها رياضة. فأنا استغل الفرصة دي قبل ما أصلا يمنعوها. يعني أنا متخيل إن ممكن قريب يقول لك خلاص مفيش خروج خالص بقى، ولا رياضة ولا أي حاجة. نقف بقى هنا عشان إيه؟ الإشارة حمراء خضرة، نكمل. مشكلة الكورونا دي ان هو فيروس، فاحنا مش شايفينه ومش حاسين بيه، واوقات كتير بنكدب ونقول لا الحوار ده مش حقيقي، لحد ما تلاقي حد تعرفه ويقول لك انا اتصبت. في يوم بدأت شغل الساعة 9، أنا شغال هنا في كاميرات المراقبة. اليوم ده كنت شغال من 9 الصبح، جت الساعة 3 عليا، لقيت نفسي دايخ دوخة أنا عمري ما دختها قبل كده، تعبان جدا وهزيل لدرجة لا تتخيلها. طبعا كل اللي جه في ذهني ساعتها ممكن عشان أنا ما أكلتش كويس اليوم ده، ما عنديش باور كفاية في اللي أنا أقدر أكمل بقية اليوم، فمحتاج آكل بس. تمام. بس التعب اللي جاي لي تعب غير طبيعي، كل مفاصلي وجعاني جدا، كل مفاصلي وجعاني جدا، مش قادر اقف. طب اعمل ايه؟ رحت مكلم الدليفري، قلت اجيب اكل جعان، قلت انا جعان بقى وبطني انا في حاجه غلط. ايوه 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 جعان بقى، وما عنديش طاقه.
فلازم اكل دلوقتي حالا. فكلمت الدليفري على طول، فجاء الاكل، رحت واخده ورحت داخل العربيه، قعدت اكل واحده واحده كده وانا مقريف وتعبان. كلت وخدت حبيتين بريستامول، ده اللي هو مشهور هنا طبعا في البلد، ده المسكن المحلي بتاع الدوله كلها، اي حد عنده اي حاجه بيروح بياخد باراسيتامول. فخدت الباراسيتامول، خدت حبيتين، وقلت يعني ايه اشوف اللي ورايا. خلصت اللي ورايا وروحت البيت على الساعه 6:30 7. مش قادر جدا، تعبان خالص ومش شايف قدامي اصلا، مدروخ. قلت طيب اعمل ايه انا هريح شويه. دخلت ريحت على السرير، طبعا ما درتش بالدنيا بقى، خلاص انا فصلت عن العالم. الساعه 1 بالليل صحيت على الساعه 1 بالليل، صحيت على كارثه. صحيت ان انا مش قادر اخد نفسي مكتوم دي بقى. انا مهما اوصف لك ومهما احكي لك، انا عايز اخد نفسي، نفسي اخد نفسي، بس مش عارف. السيستم مش شغال، انا مش عارف في ايه. دماغي بتجيب ميه من كل حته، سخونيه غير طبيعيه، وعايز اخد نفسي، حاسس بموت. انا حاسس لا بموت. قلت طيب انا اتحمل على نفسي شويه. اتحملت على نفسي شويتين، مفاصلي متدمره، جنبيه كراسه الولد، سبت كراسه الولد وقعدت اهوي على وشي شويه. ده شيء الهي يعني، انا ما اعرفش انا بعمل ايه. ابتدى يعني الدنيا تهدى شويه، وابتديت اخد نفسي بس بالراحه. فطبعا يعني حمدت الله عز وجل يعني، وشكرته طبعا، وقلت الحمد لله. وعلى طول دايركت طبعا. هنا كنت عارف من المنشورات اللي الحكومه بتوزعها وموجوده في كل حته على السوشيال ميديا، وموجوده في التلفزيون، موجوده في كل حته. لو انت حسيت باي اعراض شبيهه لده، على طول تكلم 3 وحيد. 3 وحيد ده الخط الساخن بتاع الكورونا، صح؟ كورونا فيروس هنا. تمام. على طول الله عز وجل برضه هداني. انا مش بترجم حاجه يا كريم خالص. خالص. وفي نفس الوقت ما انا عندي اسرتي موجوده معايا، ولكن انا لازلت مش قايل لحد، ولازلت ما رضيتش انادي حد عشان خاطر الوضع. حاولت تعزل نفسك يعني؟ طبعا جدا جدا. انسان يبقى اناني يعني، واجيب انا اسرتي بقى، واجيب مراتي، واقعد اقول لفلان واقول لعلان لغايه ما حد كلمني ورد عليا. قلت له انا مش قادر، انا بموت. قال لي ايه المشكله عندك؟ قلت له المشكله عندي اللي انا مش عارف اخد نفسي خالص، انا نفسي مكتوم خالص، وباخد نفسي بصعوبه بالغه. انت عندك قياس حراره؟ قلت له لا ما عنديش قياس حراره، بس انا حاسس بجسمي، انا جسمي سخن جدا. ابتدى هو يطرح عليا بقى يا كريم حبه اسئله. انت حاسس ان جسمك سخن وحرارتك عاليه؟ قلت له طبعا حاسس بده طبعا. طب انت عندك مشاكل مع الاضاءه؟ قلت له الاضاءه مش شغاله. طب تقدر تقوم تولع الاضاءه؟ ما اقدرش طبعا، انا مش قادر اقوم من على السرير. انت عندك وجع في ظهرك؟ قلت له عندي وجع في ظهري، عندي وجع في كل سنتي في جسمي، مش في ظهري بس. لو في حريقه قامت في البيت، ده سؤال اتسال لي يعني، حريقه كان غريب بالنسبه لي، بس لو في حريقه قامت في البيت هتعمل ايه؟ قلت له مش هعمل حاجه. قال لي مش هتقوم تجري؟ قلت له لا مش هقوم اجري، انا مش قادر. قلت له تعبان، مش قادر اقف على رجليا. هو بيسالك سؤال، عايز يعرف منك يعني قدرتك على ان انت تتحرك. نعم. قال لي يعني مش هتعمل حاجه؟ قلت له مش هعمل حاجه، افضل قاعد. قال لي في حريقه. قال لي طيب من 1 ل 10 قيم لي الوجع بتاعك. قلت له 20. برضه انا مصري فبجاوب اجابات مصريه يعني. ايوه. قال لي خليك معايا التليفون، هي عربيه الاسعاف هتتحرك وهتجيلك. قال لي مين هيفتح لهم الباب؟ قلت له اي حد من الاسره ممكن يفتح لهم الباب، انا مش هنادي كده، اي حد يفتح لهم الباب. شويه وبعد كده الاسعاف وصل. طبعا المسعف اول ما دخل، طبعا هو راجل فضائي يعني، لابس لبس فضاء. لبس الفضاء. ايوه هو راجل فضائي. لا اكياس وكمامات، وبص مفيش حاجه باينه. وصل حبه اجهزه كده بجسمي، وريلي قاس لي الضغط، خد عينه من دمي، لبس السماعه اوتوماتيك، ابتدى يكشف على صدري عشان يشوف التنفس، يشوف الرئتين شغالين كويسين ولا لا. طبعا لا شك لقى الرئه ضعيفه ومش شغاله كويس. قال لي انت لازم تتنقل معانا دلوقتي في عربيه الاسعاف. دخلت المستشفى، محمد دخلني في مكان معزول عن بقيه المستشفى. طبعا دي المستشفى بتاعت المنطقه بتاعتنا، فانا حافظها يعني. الحته دي ما شفتهاش قبل كده يعني، مالهاش علاقه بالعيادات. عباره عن ايه المكان ده؟ عباره عن اوض كتير جدا، كلها اوض معزوله، عباره عن ازاز في ازاز، الدنيا كلها ازاز في ازاز. انا كنت في اوضه اظن 12، دخلوني في 12 الاول، وبعد كده نقلوني فيما بعد في 24. دخلت في 12. اول ما دخل لي دكتور برضو فضائي. حتى الراجل اول ما دخل قال لي ما تخافش، على طول راح مركب لي كانولا وسحب مني عينتين دم، وراح مركب لي النبضات اللي هي في كل حته في جسمي، في رجليا تحت وفي رجليا من فوق وبطني وصدري من فوق كده وفي كتافي وفي كل حته. ابتدى يدردش معاه شويه ويقول لي الرئه ابتدت تشتغل كويس، ودي حاجه كويسه جدا، فاحنا مش هنحطك على جهاز تنفس صناعي. كل شويه ممرضه تخش مثلا، خلاص الدكتور هو عمل اللي عليه، انا لخصت لك الموضوع في السريع، وهيستنى هو خلاص الدكتور هيستنى نتيجه التحاليل بتاعه الدم. من كتر الوجع اللي فيا انا عمال بقى جامد. الممرضه بتخش لي كل حوالي ساعه الا ربع ساعه في الاول يعني، اول مثلا نقول مثلا 8 10 ساعات مش داريان بحاجه، 8 10 ساعات. ولكن في الاخر ابتديت افهم شويه، وبيخش له دكتور هو عرفني اللي هو دكتور يعني، غير اللي هو الفضائي الاولاني ده برضو استلمني، بيخش لي كل ساعتين وشويه، يبتدي يبص على التقارير اللي اوريدي الممرضه دخلتها ويعمل نفس اللي هي عملته تاني. كل ده احنا مستنيين من نتيجه التحاليل. جيت انا على خلاص بقى يعني، قعدت حوالي يوم كده، وجيت في الاخر خالص ابتدى الدكتور يخش يتكلم معايا. قال لي انت عندك مشكله وعندك فيروس، احنا عمرنا ما بنقول بنسبه 100% اللي انت عندك، ده كلام الدكتور، ولكن انت هتتعزل في البيت، احنا
لان انت بتتنفس ولسه سنك صغير، ولكن انت هتعزل في البيت لمده 7 ايام، واسرتك في طبعا لا شك في نفس البيت بعيد عنك لمده 14 يوم. ممنوع تروح اي حته او تخالط اي حد. بس سؤال معلش قعدت في ثواني، البيت. يعني هم نعم، اتفضل. هم روحوك طبعا لما حسوا ان انت اكيد بقيت كويس، ولا كنت في ايه؟ الاول مش دريان، لكن ابتديت افهم اه واستوعب تمام. واهدى. فالراجل قال لي رئتك شغاله كويس دلوقتي رئتك شغاله كويس. الاول ما كانت شغاله بكامل طاقتها وكان عندك مشكله، دلوقتي انت رئتك شغاله كويس. هو دردش معايا قال لي عشان يعني في حالات بتبقى اخطر من كده، بتحتاج جهاز تنفس صناعي وبتحتاج فانت ينفع تعمل ده في البيت. طيب قبل ما نقفل الفيديو ده نحب نشكر جلال على مشاركته معانا، وربنا يعافينا جميعا من المرض. وخلي بالكم من نفسكم، زي ما انتم شايفين الموضوع بيجي في اي وقت واي مكان، مره واحده كده هتلاقي نفسك مش قادر. خلينا معلش محبوسين شويه، يعني هنعمل ايه. واشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي يوم الجمعه. السلام عليكم. وانت ما تعرفش امكانيات جسمك، صح. انت ما تعرفش، هي دي المشكله بقى، ما تعرفش امكانيات مناعتك ايه. فانت اوعى تعرض نفسك ان انت تقع في حاجه زي كده.